السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا ليكزارسيس ديال اوبتيك جيومتريك على موقع www.exomaroc.com. شفنا في الاكزارسيس السابق ميموار سفيريك كونكاف. دابا نشوفوا بالنسبة للميموار سفيريك كونفيكس. الوغ نخليكم تشوفوا ليكزارسيس كما العادة ونرجعوا ونخدموا ان شاء الله. الوغ كما كنشوفوا ان ليكزارسيس شنو كيقولنا اون كونسيديري ان ميموار سفيريك كونفيكس. الوغ عطانا واحد الميموار سفيريك كونفيكس اللي غادي نخدموا عليها دو سونتر سي اي لا سومي اس دو لا رايون دو كورفير ار ايكال 30 سنتيمتر. اول حاجه عطينا في لي دوني، عطينا ان لو رايون دو كورفير ار اللي كيساوي لنا المسافه ما بين اس و سي لا سومي الى سونتر كيساوي لنا 30 سنتيمتر. سي بيان. الوغ حيت كيعطيك ميموار كونفيكس يعني ان هاد ار كيكون توجور موجب. الا عطيك ميموار سفيريك كونكاف كيكون هاد لو غايون دو كورفور سالب نيجاتيف. الوغ دولا اوبجي ا بي وعطانا اوبجي ا بي كيساوي لنا الارتفاع ديالو كيساوي 1 سنتيمتر. سي بيان. الوغ اشنو قال لنا في السؤال الاول؟ قال لك دوني لا بوزيسيون دو فوايي اف. الوغ السؤال الاول كيقول لك دوني لا بوزيسيون دو فوايي. سؤال فوايي اف. هذا السؤال ضروري، واخا ما يعطيكش ضروري تحسب البوزيسيون دو فوايي اف. الوغ باش نحسبوا البوزيسيون دو فوايي اف كنعرفوا ان البوزيسيون دو فوايي اف وهي لا سونتر ديال المسافه ديال لو غايون دو كورفور، يعني ان الفوايي اف كيساوي لنا المسافه اس اف اللي كتساوي لنا السونتر ديال لو غايون دو كورفور ار سور 2 اللي كيساوي لنا المسافه اس سي سور 2 اللي كتساوي لنا تطبيق عددي 30 سنتيمتر سور 2 اللي كتساوي لنا 15 سنتيمتر. الوغ كما كنشوفوا هاد لي دوني هادي ضروريه ان المسافه ديال الفوايي اف كتساوي لنا 15 سنتيمتر. كما قلنا ان الفوايي كيكون توجور موجب الا كان عندنا كونفيكس، الا كان عندنا كونكاف كيكون سالب. الوغ نشوفوا السؤال الثاني كيكون فيه ديتيرميني لا ايماج ا بريم بي بريم. قالك ديتيرميني لا ايماج ا بريم بالنسبه للوكال الاولى. اشنو عاطينا في السؤال الثاني؟ خاصنا نحددو ا بريم بي بريم. في لوكال الاولى عاطينا ان المسافه ما بين لا سومي اي ا وهو اوبجي كيساوي لنا شحال عطينا؟ كيساوي ناقص 30 سنتيمتر. يعني ان الاوبجي فين كاين في بارتي غيال، لان المسافه اللي عندنا ما بين لا سومي اي ا هي سالبه، يعني انه كاين في هاد الجهه هادي في البارتي غيال، هاد الاوبجي هذا في البارتي غيال. الوغ اول حاجه كنديرو باش نلقاو الايماج، حنا اش بغينا نلقاو المسافه ا بريم بي بريم. الوغ باش نلقاو الايماج ديال ا بي بريم عندنا هذا الاوبجي بغينا نلقاو الايماج ديالو بالنسبه لواحد ميوار سفيريك كونفيكس. اللي شاف الفيديو الفايت ديال ليكزارسيس هادي فهم هادشي مزيان. الوغ نشوفوا اول حاجه كنطبقوا هي فورميل، ديما كنقولوها فورميل دو كونجيغيزون خاصها هادي تكون محفوظه صافي. فورميل دو كونجيغيزون اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا واحد على اس ا صافي زائد واحد على اس ا بريم كتساوي لنا جوج على المسافه اس سي، مسافه ار على ار هي اس سي كتساوي لنا واحد على اس اف وهي الفويي. الوغ
اول حاجه كما كنشوفوا اننا هنايا عندنا جميع القيم الا قيمه واحده. شكون هاد القيمه هذه؟ وهي اس ا بريم. اس ا بريم ما عندهاش، يعني هي اللي خاصنا نجبدوها من هاد الغولاسيون هادي. الوغ نحاولوا اننا نجبدوها من هاد الغولاسيون، نحيدوا هادي ما محتاجينهاش. حنا محتاجين غير هاد الكتابه هادي على واحد على الفوايي اس اف. صافي، نحاولوا نجبدوها هنايا. الوغ كيما عاده نجيبو هذا لهنا، يعني تعطينا القيمه واحد على اس ا بريم كتساوي لنا واحد على اس اف ناقص، الا جبنا هذا الجهه الاخرى غادي يولي ناقص واحد على اس ا. صافي، ايوا هادي على اس ا. نوحدو المقام باش يعني كتساوي لنا، الا وحدنا المقام غتعطينا اس اف فوا اس ا. صافي، اس اف فوا اس ا على اس ا موان اس اف. صافي، الوغ حنا عندنا واحد على اس ا بريم. الا بغينا اس ا بريم نديرو المقلوب ديالو، يعني ان اس ا بريم شحال كيساوي لنا؟ هو المقلوب ديال هذا هو اس اف فوا اس ا على اس ا ناقص اس اف. درنا والو، درنا المقلوب ديال هذا باش نلقاو اس ا بريم. دابا حنا نديرو تطبيق عددي ونشوف شحال كتساوي لنا. اس اف فين راه اس اف؟ اس اف ها هي اس اف هي 15 سنتيمتر موجبه 15 فوا اس ا. اس ا وهي ناقص 30 ناقص 30 سنتيمتر. اس ا ها هي اس ا وهي 30 ناقص 30 سنتيمتر ناقص اس اف ناقص 15، يعني ناقص 15. عندنا 15 ولكن عندنا الناقص، يعني تولي ناقص 15. شحال كتساوي لنا؟ نشوفو كالكولاتريس. الوغ 15 في هذا على هذيك يعني 45 مقسومة هي 10 سنتيمتر. الوغ تعطينا 10 هنايا 10 سنتيمتر. الوغ لقينا المسافة اس ا بريم. كتبان لكم ديك البارتيسي بيان كتبان. الوغ لقينا المسافة الأخرى اللي محتاجوها وهي اس ا بريم كتساوي لنا 10 سنتيمتر. سي بيان. الوغ دابا حيت لقينا المسافة اس ا بريم، الوغ غادي نديرو نجبدو القيمة ديال لي غرانديسمون. الغرانديسمون خاصنا نجبدو القيمة ديالهم، هادشي راه فهمناه في البارتي فايتة. لي غرانديسمون الغرانديسمون شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا غاما. غاما كتساوي لنا ناقص اس ا بريم. هادشي علاش قلنا نجبدو القيمة ديال اس ا بريم باش نجبدو القيمة ديال غاما. الا ما لقيناش اس ا بريم امبوسيبل نجبدو القيمة د غاما. داكشي علاش كنديرو فورميل دو كونجوغيزون وكنجبدو القيمة ديالها مقسومة على اس ا. ياك اس ا اس ا وي اس ا، يعني اس ا عندنا و اس ا بريم عندنا. دابا التطبيق عددي كتساوي لنا ناقص اس ا بريم لقيناها كتساوي لنا 10 سنتيمتر. اس ا وهي اللي كتكون عندنا في الاول هي ناقص 30 ناقص 30. الوغ هذا الناقص كيمشي مع هذا الناقص كيولي زائد. 10 مقسومة على هذا الصفر مشات مع الصفر يعني 1 على 3، يعني كتساوي لنا 0.33 سنتيمتر. سي بيان. الوغ دابا لقينا غاما القيمة ديالها. دابا نقدروا نجبدوا الايماج اللي بغينا، الايماج ديال الايماج ديال داك الاوبجي ديال ا بي اللي عطينا 1 سنتيمتر بالنسبه مي هو سفيريك. الوغ كتبنا غاما شحال كتساوي لنا؟ غاما كتساوي لنا ا بريم بي بريم على مقسومه على ا بي. شحال كتساوي لنا؟ شكون اللي عندنا مجهول هنايا؟ هو الايماج. عندنا الاوبجي وعندنا غاما، يعني انه غاما فوا ا بي فوا الاوبجي كتساوي لنا ا بريم بي بريم اللي بغينا. صافي. الوغ ا بي وهي الاوبجي قلنا انه كيساوي لنا 1 سنتيمتر. 1 سنتيمتر في غاما كتساوي لنا غاما، يعني ا بريم بي بريم كيساوي لنا غاما، يعني ا بريم بي بريم كيساوي لنا غاما كيساوي لنا 0.33 سنتيمتر. اسنو كنستنتجو؟ الى لقينا الايماج
ديال هاد ا بريم بي بريم موجب، يعني انه لاسونس ديالو هو الاتجاه ديالو هو الاتجاه ديال الاوبجي ا بي بريم. انت طالعه الفوق كنشوفوا ان الاوبجي غادي يكون هكا، والايماج غادي نلقاوها حتى هي طالعه هكا. الوغ لقينا ان المسافه 10 سنتيمتر وهي اس ا بريم، لقيناها كتساوي ما بين لا سومي وما بين لا ايماج، لقيناها موجبه، يعني ان الايماج خاصنا نلقاوها في البارتي فيرتيال، يعني ايماج اي فيرتيال، يعني نلقاوها من الجهه الاخرى. الوغ غنحاولوا نرسموا هذا الشيء باش نكملوا الكود ديالنا. كتبان لكم هذه تحت هذا نرسموا هنايا. الوغ كتبان سي تري بيان. الوغ كما كنشوفوا نرسموا، هذا هو الرسم. نرسموا ميغوار كما كنقولوا انها كونفيكس، كتكون على هذا الشكل هذه. الوغ بحال هكا. الوغ هاد البارتي هادي كتسمى فيرتيول، وهاد البارتي كتسمى غيال. هاد البارتي هادي كتكون موجبه بلس، وهاد البارتي هادي من هاد الجهه لهاد الجهه الا كان اتجاه من هاد الجهه كيكون سالب، واتجاه من هاد الجهه كيكون موجب. الوغ اول حاجه البوان ها هي شكون هي هذه هي لا سومي. لا سونتر قلنا انه عطاتنا سونتر موجب، ياك ما بين لا سومي الى سونتر موجب. ها هي لو غايون دو كورفير عطانا 30 موجب، يعني في هذا الاتجاه هذه 1 2 3، يعني هنايا غتكون لنا سي. الوغ بالنسبه لاف هو الفوايي وهو المركز ما بين هادو، يعني اف اللي عطاتنا 15 سنتيمتر. الوغ دابا نحاولوا اننا نرسموا الشكل ديالنا. الوغ شنو عطينا في التمرين؟ عطينا ان المسافه اس ا كتساوي لنا ناقص هذاك 30 سنتيمتر، يعني ان الاوبجي انه غيال، غادي يكون في هذا الاتجاه. الا عطانا سالب كيكون غيال، يعني 30 سنتيمتر هذه 10 20 30 تقريبا 30 هكا. الوغ هذه هي البوان ا وهذه هي البوان اس، يعني المسافه اس ا كتكون سالبه، يعني غادي يكون الاوبجي اي كما قلنا انه غيال. وغادي تكون عندنا ارتفاع ا ب 1 سنتيمتر. تقدروا تاخذوا السلم اللي بغيتو، صافي السلم د الفوق ماشي ضروري يكون بحال تحت، السلم د الفوق يكون مختلف. عطانا 1 سنتيمتر نديرو ا بي تقريبا بحال هكا ا بي. الوغ دابا نحاولوا نرسموه. الوغ اول غايون نتيريو وهو غادي يكون في هذا الاتجاه هكا. قلنا غايون الاولى اللي ضرب هنا، وإلا ضرب هنا فين كيمشي للفوايي اف هكا هكا كيكون مقطع هكا، وهذا كيضرب ويرجع صافي، يعني انه كيكون فوايي اف. الغايون الثاني وهو اللي كيكون في السونتر سي ال بي ال. هادشي راه فهمناه. الوغ نديرو غير شي تقريبي وصافي. هكا كيكون هنايا هادشي هانتوما ترسمو مسطريبان، يعني ان يعطينا هذا هو ا بريم بي بريم. هذا هو الايماج اللي بغينا. ا بريم ها هي، بي بريم ا بريم ها هي، ا بريم بي بريم. كما قلنا ان ا بريم بي بريم نفس لاسونس. كما قلنا ان غادي نلقاو الايماج نلقاوها في الجهه ديال فيرتيال، لقيناها يعني كلشي عندنا صحيح. الوغ نشوفوا لوكا الثانيه شنو كتقول لنا. الوغ نخدموها وعاد تشوفوا صحيح راه شي سامبل بحال هذا ليكزومبل هذا. الوغ بالنسبه للبارتي الثانيه نحيو هذا، نشوفوا لوكا اخرى شنو عطانا. الوغ لوكا اخرى عطانا المسافه، نحيو هادشي كامل نخليو لي الطونه اللي عطينا هادي مماشيناش. نحيو هادشي الوغ اش عطينا في لوكا الثانيه. لوكا الثانيه عطينا المسافه اس عطينا المسافه اس ا كتساوي لنا، عطانا هاد المره هادي موجبه. البارتي فيس عطاها لنا سالبه، واستنتجنا حيت كتكون سالبه يعني ان ابريم كاين في الاتجاه السالب، يعني كاين غيال. هذا كما كنشوفوا ان اس ا يعني ان هذا الاوبجي هذا مالو انه فيرتيال، يعني الاوبجي خاصو يكون
في هذا الاتجاه هذا، يعني انها فيرتيال. هذا الاستنتاج الاول، استنتجنا ان الاوبجي فيرتيال. دابا نحاولوا نجبدوا كما العاده المسافه اللي قلنا ارتفاع ا بريم بي بريم ديال الايماج. باش نجبدوها كنخدموا فورميل دو كونجيغيزون. الوغ فورميل دو كونجيغيزون نزلوا شويه، كتقول لنا انها كتساوي لنا 1 على اس ا بلس 1 على اس ا بريم كتساوي لنا 1 على اس اف وهي فوي. الوغ كما عندنا غادي نحاولوا نجيبوا هذا لهنا وهذا لهنا، يعني غادي نلقاو ان اس ا بريم شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اس اف فوا اس ا اس ا ناقص اس اف. صافي غنديرو التطبيق هذا لي. الوغ كان اس اف هادشي راه فهمناه في البراتيفيتا. الوغ كيفاش نجبدو هاد القيم هادي؟ الوغ اس اف شحال عندنا؟ اس اف القيمه ديال اس اف هي 15 سنتيمتر. اس ا وهي اللي عطينا هنايا هي 20. الوغ مقسومه على اس ا وهي اس ا اس ا وهي 20 ناقص 15 وهي 5. الوغ عندنا هنا 5 وهنا جوج صفر صفر هي 300 مقسومة على 5 هي 60 سنتيمتر، يعني تعطينا 60 سنتيمتر، يعني أن المسافة ديال اس ا بريم كتساوي لنا 60 سنتيمتر. إلا عطاتنا 60 سنتيمتر اش كنعنيو زعما؟ الو إلا عطات المسافة اس ا بريم 60 سنتيمتر، يعني أن الإيماج فين كاين؟ حتى هو إيماج أنه غادي يكون ايماج فيرتيل. وي غتكون ايماج فيرتيل ماشي غير، لان عطاتنا موجبه هنا 60 سنتيمتر. الوغ دابا نحاولوا نجبدوا لو غرانديسمون غاما. لو غرانديسمون غاما كما قلنا انه كيساوي لنا موان اس ا بريم مقسومه على اس. الوغ موان هنايا اس ا بريم راه جبدناها كتساوي 60 سنتيمتر. اس ا وهي هنايا اس ا وهي الاولى هنايا 20 سنتيمتر. الوغ صفر مع صفر تمشي، 6 مقسومة على جوج هي 3، يعني ناقص 3 سنتيمتر. إلا عطاتنا غاما ناقص 3 سنتيمتر، يعني أن عندنا واحد العلاقة كتقول أن غاما كتساوي ا بريم بي بريم مقسومة على ا بي. الوغ دابا حنا بغينا ا بي بي بريم، يعني ا بريم بي بريم شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا غاما فوا ا بي. صافي. الوغ حنا غاما عندنا القيمه ديالها هي ناقص 3 سنتيمتر، ا بي عندنا القيمه ديالها 1 سنتيمتر، يعني 1 في 3 يعني ناقص 30 3 سنتيمتر، حيت 2 سنتيمتر هنا. الوغ هي كتساوي لنا ا بريم بي بريم كتساوي لنا ناقص 3 سنتيمتر. سي بيان. الوغ عندنا ا بريم بي بريم كتساوي ناقص 3 سنتيمتر. اصلا كنستنتجو ان السونس فيرس، يعني ان الاتجاه عكس الاتجاه ديال الايماج. عندنا الاتجاه كما كنشوفوا ان الارتفاع ديال الايماج عطانا موجب، وعاودي ديال الاوبجي عطانا موجب، والارتفاع ديال الايماج عطانا سالب، يعني ان الاوبجي غادي يكون هكا طلع للفوق والايماج غتكون نازله لتحت. نحاولوا نرسموا الرسم ديالنا ونشوفوا هاد الاستنتاجات واش صحاح ولا لا كنقولوا دابا. الوغ نرسموا ميغوار كونفيكس ديالنا على هاد الشكل هذا. لا سومي هنايا، لا سونتر قلنا 30 سنتيمتر، 10 20 30. الوغ الفوايي هي اف هنايا. الوغ كما كنقولوا ان الاوبجي هو اس ا كيساوي لنا 20 سنتيمتر، يعني هي تجي هنايا، يعني نديرو هنايا ها هو ا وهذا هو بي. صافي. الوغ نحاولوا دابا نحددوا القيم ديالهم. الوغ قلنا لو غايون الاول كيكون في الاتجاه هكا، نديرو هكا لانه في الاتجاه غير كنديرو نقاطي بحال هكا. الوغ الا ضرب هنايا فين غادي يعاود يمشي؟ غادي يمشي للفوي اف هكا هكا هكا، غادي يمشي ينزل بحال هكا. سي بيان. الوغ ولو غايون الثاني وهو اللي كيكون في بي،
وكيمر في السونتر ها هو هنايا، يعني كيتلاقاو في هاد البوان هادي. نحاولوا اننا نكملوا هادو بحال هادي ديجا نكملوا هكا الاتجاه ديال هذا فغير كيكون، وهذا الاتجاه ديال هذا كيكون بحال هكا. سي بيان، يعني هنايا غادي تكون الارتفاع نتاعنا ديال ا بريم بي بريم، هنايا ا بريم وهنا بي بريم. كما كنشوفوا ان الارتفاع هابط لتحت من ا لبي، انه هابط لتحت يعني انه سالب. كما قلنا لقينا هنايا 3 سنتيمتر كيكون البلوس، وكيكون البلوس الفوق. وقلنا ان الايماج الاوبجي كيكون الفوق، يعني ان جميع الحالات اللي قلناهم كانوا صحاح. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي سي سامبل. داكشي اللي قلناه هو اللي تحط. قلنا ان حيت لقينا المسافه، حيت قالنا ان اس ا كتساوي لنا 20 سنتيمتر، حيت موجبه قلنا انه غادي تكون في البارتي فيرتيال، يعني ان اس ا يعني ان هذا الايماج هذا اللي هذا الاوبجي هذا عفوا ا و بي قلنا غادي يكون فيرتيال. حسبنا لقينا ان اس ا بريم كيساوي 60 سنتيمتر، يعني اس ا بريم موجب، يعني حتى الايماج غادي يكون حتى هو فيرتيال. حنا لقينا فيرتيال. ثاني حاجه وهي حيت حسبنا لقينا الايماج كتساوي لنا ناقص 3 سنتيمتر، يعني ان قلنا الاتجاه ديالها غادي يكون نازل لتحت. كما كتشوفوا ا بريم نازل لتحت، و ا بي عطيه لنا موجب، يعني الاتجاه ديالها طالع للفوق. ها هو طالع للفوق، يعني داكشي عندنا هو هذاك. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. ميغوار سفيريك كونفيكس راه تقريبا بحال كونكاف، غير القواعد بحال كلشي بحال تقريبا، يعني انها نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لاوبتيك جيومتريك. البوشة مع البوشة.